دعاء النبي صلى الله عليه وسلم لإزالة الهم والغم والحزن اللهم إنا عبيدك بنوا عبيدك بنوا إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاءك نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همنا وغمنا اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا نورا وإماما وهدى ورحمة اللهم يا ذا الجلال والإكرام اجعل القرآن سببا لزوال همنا وغمنا وحزننا ترجمة نانسي قنقر